اليوم شاركت معكم واحد الخريجة نتا مرنوت، واحد الشاطئ في مدينة تطوان اللي فيه الطابع د الجبل والطابع د البحر. واحد الطبيعة غزالة رائعة، وفي نفس الوقت البحر غزال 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 غزال، نقي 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 لواحد الدرجة اللي ما كتصورشي. والناس تما قلالين، اللي بغى الراحه والاستجمام يمشي نتا مرنوت. المطاع كيعجب اي واحد يمشي له، يعاود يرجع يمشي له ويعاود يرجع يمشي له. البلايه ديالو نقيقيه، الناس تما محترمين ومختورين، وواحد الماء نقي وصافي كيف ما كتشوفوا. البحر كيشهي كما كتشوفوا، الماء صافيين. كيعطيونا العوم الصراحه، الا دخلتي ما تسخاش تخرج من البحر. البحر نقي شني الميمات كيكونوا باردين، لان تما الحجر ماشي الرمل. الموطع اللي كيكون فيها الحجر كيكون دائما الموطع ديالها بارد. انا هنايا صورت لكم حتى تحت الماء، ان انتينا كتعوم والحوت كيعوم معك. شني اللحظه اللي كنجبدوا التليفون باش نصوروا كيهربوا الحوت، ما عرفتش علاش. تما الموطع معروفه بالصيادين بزاف، كتجبر الناس بالصنارات بالشباكي، الناس كيصطادوا كما كتشوفوه تحت الماء في القاع د البحر. والدنيا نقيه، والقاع كامل نقيقي، ما تجبر لا بلاستيك لا كاغيط لا رطومه لا غلاقه لا حتى حاجه. كما كتشوفوا هذا تحت الماء وهو نقي سبحان الله العظيم. ها هما الحويتات ظهروا واحد الجويجات، غير تخطفوا صافي. اللحظه اللي كنكونوا ماشيين فحالنا كنجوزو من واحد المويطعه دريجات معدلين غير عشوائيين، بالحق الموطع مرتاح وغزال صراحه الله. هذا الاخر شهر 8، 31 في شهر 8، كلشي كيكون كيودع البحر. باقي الايامات ان شاء الله، باقي واحد شويه في شتنبر الى العام الماجي ان شاء الله يا ربي. حتى الشتوى عند الحلاوه ديالها، والخريف عنده حلاوته، كل حاجه عندها حلاوه ديالها. من هنا عجبني انا التصوير من هذه المويطعه هذه ملي كنت طالعه. كما كتشوفوا هنايا من العلو كيفاش كيبان فحال شي ساحل، فحال شي ديك الجهه كامله ساحليه، يعني البدايه د الطريق كامله ساحليه، من تما حتى نشنو حتى الحسيمه. الطريق الساحليه هو كيجي على الطريق الساحليه. حين كندخلوا من تطوان على كويلما كنبداو بسيدي عبد السلام، من موراه ازلا، من مورا ازلا امسا، من مورا امسا تمرابط، من مورا تمرابط تمرنوت. حنايا ماشيين كاملين بلايات وكاملين مزيونين وكاملين نقيقين. شني هذا كيجي خاوي واحد الفتيوته كما كتشوفوا كيف كيجي المنظر. هذيك الجهه الفلايك باقي غادي نزيد نصورها لكم عن قرب. كما كتشوفوا راه هي وادلاو كتبان، هي ديك الجبيل ستيتو هذاك هو وادلاو. من مورا تمرنوت تمرنوت او شتام، من مورا او شتام وادلاو. انا البحور المفضلين اللي عندي تمرنوت وقاع سراس، هادو اللي كيعجبوني، وطرغه طبعا. هادو ثلاثه ليهم اللي كيعجبوني. حنايا حين كنا غادي نمشيو فحالنا، الطريق كما كتشوفوا خضيض، راه حتى الناس ديالها يعني كيعملوا الفلاحه على قد الحال. طريق غزاله. حتى الكرا تما في المتناول، اللي بغى يمشي يكري غادي يرتاح، لان غادي نمشي نبلايا في الصباح، رجعت غدا نمشي نبلايا في العشيه، ومن بعد دوش وجلس على الحاشيه د البحر، تمتع بالمنظر صافي. ما كاين لا كورنيش ولا مشي واجي ولا بدل دابا وساعه ولبس وخروج لا حتى حاجه، غير ديك الشويليه ديالك وجلس بغرط الحاشيه د البحر، تتمنظر وتتامل وترتاح نفسيا الصراحه. ها هو من فوق حين كنطلعوا على الكاراتيرا
كيبان لنا هو جا من تحت، يعني حين كنكونوا كندخلوا له كنهبطوا له في الحدوره. المنظر بهذا الطريق دائما كتكون مزيونه سبحان الله العظيم في اي وقت، لا في الشتاء ولا في الصيف ولا في كل شيء. نقول واحد الحاجه، بان تما واحد السيد عنده فحال واحد المطعم صغيور على الحاشيه د البحر، بعيد على الحاشيه في توسه، يعني زعما على الرمل على البحر. عنده الطياب غسال ونقيقي، كيطيب لك الحوت الطري، الحوت بياض بالبصل والزبيب، عنده شويه د السردين، عنده الا بغيتي يعمل لك شي شريده هكذا كاين اتاي. الا بغيتي تمشي يعني ما تعبي حتى شي حاجه، ما طيب ما حتى حاجه، ما تعبي بوكاديجوس، ما تعبي حتى شي حاجه، كاين تما.